عساك طيب إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عساك طيب إن شاء الله. ما شاء الله يا طيب. أريد أن أطرح إليك أسئلة تجيب عنها. أنت مستعد؟ نعم. يا أخي أريد أن أسألك سؤالا. كم يوجد رواقا في دار العلوم؟ هناك 11 رواقا في دار العلوم. قد من أسماء. نعم، منه رواق السيد العلامة أبو الحسن علي الحسني الندوي، ورواق الشيخ العلامة شبلي النعماني، ورواق الشيخ علامة عبد الحي الحسني رحمه الله، وغيرها أروقة أخرى. ما شاء الله طيب. وأخبرني عن مبنى دار العلوم القديم. ما شاء الله. السؤال يا أخي، هذا المبنى الذي أسس سنة 98 وألف للميلاد، وقد ساهم في هذه الحفلة المباركة للحجر الأساسي العلماء الكبار والحكماء والأمراء مثل العقيد عبد المجيد رئيس بتيالا، والشيخ عبد الباري الفرنجي محلي، والشيخ حبيب الرحمن الشروانبي، والشيخ مسيح الزمان. فهذا المبنى الرئيسي الفخم الأنيق الذي يقع على ضفة نهر غومتي، وهو يعد بالطراز التعبيري الخاص من النوع الإسلامي النموذج الخاص، وقد أبدى فيه بعض كبار الأدباء العرب إنها قصور الأندلس. وفي مبنى هذا الرواق قاعة جميلة فصيحة جذابة مزدانة بالأزهار تشابه البرلمان ويملأها الضوء من كل جانب. وهذه القاعة العباسية منسوبة إلى سر صادق محمد خان الخامس العباسي نواب إمارة بهاء. وماذا تعرف عن رواق عبد الحي يا أخي؟ رواق عبد الحي، هذا الرواق ينتمي إلى العلامة الكبير والمؤرخ الشهير ابن خلكان الزمان السيد عبد الحي الحسني الندوي رحمه الله، وله 3 طوابق. وهذا الرواق يقع على الجانب الغربي من المسجد، وهو قريب من دار الضيافة. وأخبرني شيئا عن رواق السليماني. ما شاء الله، أحسنت سؤال يا أخي. مما لا شك فيه أن هذا الرواق معروف ومشهور بين أبناء ندوة العلماء بميزته الفريدة. في حرم هذا الرواق أشجار الأنبش القديمة الكبيرة الكثيفة المثمرة، وحديقة خضراء فيها الأزهار المتنوعة. قام بحجر الأساس لهذا الرواق سماحة الشيخ أبو الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله رحمة واسعة في 60 و900 وألف للميلاد. وقد حضر بهذه المناسبة الداعية الإسلامي الشيخ يوسف الكعكلبي. وهذا الرواق أولا بني جزء المبنى الجنوبي والشرقي، ثم تم بفضل الله وعونه جزء المبنى الشمالي والغربي في 2600 للميلاد. وهنا قاعتان جميلتان عظيمتان أيضا يا أخي، مملوءتان بالكتب القديمة الحديثة العلمية والمراجع الحقيقية والتسهيلات اللازمية التي قد وفرت بسعي وجهد الأستاذ عبد العزيز هكلي الندوي. ويقول الأستاذ أيضا إن من أبرز هذا الرواق أنه ليس هناك ندوي عبقري إلا وقد سكن سنوات في هذا الرواق. ما شاء الله. وماذا تعرف عن رواق أبي الحسن يا أخي؟ رواق أبي الحسن علي الحسني الندوي ينتمي إلى العلامة أبي الحسن علي الحسني الندوي الذي له فضل كبير على دار العلوم لندوة العلماء. وقد تم افتتاح هذا الرواق سنة 2012 و13. وهذا الرواق له 3 طوابق، وفي كل طابق 20 غرفة. وهذا الرواق يتميز بنظافة
وجمال وهدوء. ما شاء الله. طيب، فأخبرني شيئا عن رواق أطهر. وهي الحجر الأساسي لهذا الرواق بيد الشيخ علامة أبو الحسن علي الحسني الندوي سنة 76 و900 وألف للميلاد. وهذا الرواق ينقسم إلى قسمين بين الشرق والغرب. وهذا الرواق يحتوي على 3 طوابق ويشتمل على 80 غرفة. ما شاء الله، جميع الغرفات صغير ولكنها جميلة رائعة مستريحة. وهذا الرواق يقع على الجانب الشمالي من جامع دار العلوم، وهذا منسوب إلى الحاج المنشي أطهر علي الذي هو يعد من المحبين المخلصين لندوة العلماء. ما شاء الله. ماذا تعرف عن تاريخ دار العلوم، مسجد دار العلوم يا أخي؟ مسجد جامع دار العلوم، الجامع دار العلوم هو مبنى رائع جدا وذو طراز جميل. وهذا المسجد أنشئ زمن العلامة عبد العلي الحسني، وقد اقترحه السيد علامة عبد الحي الحسني الندوي، ولكن لم يوف به حياته، فبدأ عمل هذا المسجد بعد وفاته في زمن العلامة عبد العلي الحسني الندوي. ووسع فيه ثلاث مرات، أولا إلى الجانب الأمامي، ثم إلى الجانب الفوقي، ثم إلى الجانب الأرضي. فأخبرني شيئا عن المجمع العلمي الإسلامي. أحسنت السؤال يا أخي. أنشأ هذا المجمع العلمي الإسلامي سماحة الشيخ أبو الحسن علي الحسني الندوي سنة 59 و900 وألف للميلاد في دار الضيافة لندوة العلماء. ثم نقل هذا المكان وهذا المجمع إلى بيت شيخ التفسير محمد ويس النهراني الندوي. ثم بعد ذلك أسس هذا المبنى المجمع الأنيق الجليل الذي قد وقع في الجانب الأيمن لرواق أبي الحسن وخلف الرواق السليماني بيد الشيخ عبد الرحمن بن حبيب الرحمن الشرواني يوم الجمعة في الساعة 9:15 سنة 81 و900 وألف للميلاد. وقد حضر بهذه المناسبة الرئيس العام لدار المصنفين عظم جرى السيد شيخ صلاح الدين عبد الرحمن والشيخ معين الله الندوي والشيخ محمد الرابع الحسني الندوي. هذا المبنى يشتمل ويحتوي على 3 طوابق، له غرف كثيرة منها خاصة بمكتب المجمع، وقاعة خاصة بالمشاورة والاستشارة، وغرفا لصالة الكتب. ما شاء الله. سلني شيئا. وماذا تعرف يا أخي عن الرواق الذي أنشئ حاليا في دار العلوم؟ الرواق الذي أنشئ حاليا هو رواق الشيخ ورئيس ندوة العلماء الأول وبانيها الشيخ العلامة محمد علي المنقري رحمه الله، وقد تم افتتاحه سنة 2018، وهو بناء رائع جدا وله 3 طوابق، وفي كل طابق 20 غرفة. وفي جنبه الجنوبي فناء واسع وجميل وفيه الأشجار الكثيرة. وهذا المبنى يتسم بالنظافة والجمال وإلى شيء هكذا. أخبرني شيئا عن مكتبة الشبلي. أحسنت السؤال يا أخي. في البداية استعملت القاعة العباسية للمكتبة مدة طويلة،
الكتب وكثرة الطلاب ذاق ذلك المكان، فنزل الشيخ أبو الحسن الندبي في إقامة مبنى خاص بالمكتبة، قام بحجر أساسي لهذا المكتبة محمد بن عبد العزيز آل مبارك رئيس القضاء الشرعي بدولة الإمارات العربية المتحدة سنة 75 وألف للبلاد. ما شاء الله، حسبك العلم.